بعلوة السمك، علوة السمك بسوق الديوانية. ليش كيلو السمك هذا؟ 5000. 5000 الوزن مالته 3 كيلوات. هذا 4.5 عندنا. هذا الكيلو ب4.5، في مجال ب4. هذا سوق السمك بمحافظة الديوانية. هاي لا السمكة عاشت ايدك. بعد قلبه مولاي. السيد علي رحم الله والديك. السمك ليش رخيص عندكم بمحافظة الديوانية؟ الديوانية عبارة عن بحيرات. طريقة السمك الشوي بالفرن، ونعطيها عصرة ليمون شكلها مندوزي، ونضيف الملح. السمك الشوي ما يحلى اذا ما بيه حلب. لا على الفرن، نكون الفرن محمولتنا سابقا. انا السمكة من الفرن راح نخليها ربع ساعة بس على النار الفوق نقسم، وعندي ملعقتين كجب ونعصر فوقها عصرة ليمون. بهاي الفرشة مالتنا اللطيفة وناخذها على الفرن ونخليها ربع ساعة بس نستوها من فوق. وطلعنا السمكة من الفرن، وهاي اللي يحبها قلبكم. اويلي يابا، بسم الله، والله الطعم فد شيء.